السلام عليكم، مرحبا بكم اخواني الطلبة والطالبات. اليوم غادي نديرو الكتروستاتيك دو فيد. هذا اول فيديو فيه ان شاء الله. قبل درنا فيديو على رابي الماتيماتيك، وان شاء الله نكملو على الكور. لا فورس عندنا الكتروستاتيك دو فيد. باش ندرسو هاد الشابيتر ديال الكتروستاتيك دو فيد، يعني ندرسو لي فينومين الكتروستاتيك كونسيرنو على لي شارج الكتريك. بالنسبة للفيتاس كيكون نول، يعني ما كاينش الفيتاس سيبوزي بلاسي دون لو فيد، يعني خدامين في الفيد او لا لير، اي كاركتيريزي بار سا بيرميتيفيتي ديالكتريك ايبسيلون زيرو. راكم عارفينها. بالنسبة دابا ندرسو لا فورس الكتروستاتيك. فورس الكتروستاتيك باش غادي ندرسوها كاينة بالنسبة الى كان شارج ديسكونتيني يعني لا شارج متقطعين، يعني كنهضروا على لو بونكتييل، يعني لا شارج بونكتييل. مزيان، غادي ناخدو كونسيرنو واحد البوان ام 1 اي بوان ام 2. لا شارج عندها لا شارج كي 2، و بوان ام 1 عندها لا شارج كي 1. الفورس اللي كتطبقها بوان ام لا شارج كي 2 على لا شارج كي 1 شنو هي؟ عندنا هي اف 1 نسميوها اف 1 2، ولا شارج اللي كتطبقها كي 1 على كي 2 نسميوها اف 2 1. هذا هو كيتسمى لوا دو كولومب. يعني كولومب كيجيب لنا هاد الغولاسيون هادي اف 1 2 كتساوي لنا موان اف 2 1 ايت ايغال اللي هي تتساوي 1 سور 4 بي إبسيلون 0 فوا كي 1 كي 2 سور ار او كاري. ار هي البوان، ار هي ما بين ام، هي ار ما بين ام 1 و ام 2 سويفو يو 1 2. مزيان، هادي بالنسبة دو شارج بونكتييل. إلا عطينا بليزيور شارج بونكتييل، بليزيور شارج بونكتييل غناخدو واحد البوان او بوان ام عندها لا شارج نسميوه شارج كي 0 كيتسمى شارج تيست، وهنايا كناخدو او 1 او 2 جيسكا او ان، بحيث او 1 عندها لا شارج كي 1، او 2 عندها لا شارج كي 2، اي او ان عندها لا شارج كي ان. لا فورس اللي كتطبقها او بوان اللي كتطبقها كي 1 على في البوان ام، يعني هذه لا فورس اف 1. اللي كتطبقها كذلك كي 2 على كي 0 هي لا فورس اف 2، واللي كتطبقها او ان هي لا فورس اف ان. لا فورس توتال شنو تساوي لنا؟ لا فورس توتال او بوان ام ايغال هي اف 1 او بوان ام بليس اف 2 او بوان ام بليس جيسكا بليس اف ان او بوان ام. مزيان، عندنا لا فورس اف 1 او بوان ام هي هادي، هاد لا فورس اف 1 2 كتساوي لنا 1 سور 4 بي إبسيلون 0 فوا كي 1 كي 2 سور ار او كاري فوا لو فيكتور اونيتير سميناه اي 1 2. مزيان، دونك هنايا اف 1 شنو تساوي لنا؟ هي 1 سور 4 بي إبسيلون 0 فوا كي 1 كي 0 سور ار 1 او كاري فوا فيكتور اونيتير سميوه اي 1. مزيان، دونك لا فورس توتال شنو غتكون كتساوي لنا؟ هي 1 سور 4 بي إبسيلون 0 فاكتور كي 1 كي 0 سور ار 1 au carré U1 plus Q2 Q0 sur R2 au carré U2 plus jusqu'à Qn Q0 sur Rn au carré fois le vecteur unitaire Un. Donc هاد لا فورس شنو غتولي لنا كتساوي لنا؟ هي F au point M égale 1 sur 4 P إبسيلون 0
fois la somme Qn QI Q0 sur RI au carré fois UI au carré من I égale 1 jusqu'à N. De le vecteur unitaire. Donc la force électrostatique هي هذه. هذه بالنسبة لا شارج بونكتويل. دابا نشوفو لا شارج كونتينيو. شارج كونتينيو يعني لا شارج كونتينيو شنو كتعني؟ كاينين بزاف ديال لي شارج كونتينيو، كاينين 3. يعني بالنسبة شارج كتكون لا شارج لينييك او لا لينيير، شارج لينييك. كاين شارج سيرفاسيك يعني مشارجي في السيرفاس، او لا شارج فوليميك. بالنسبة للشارج لينييك، شارج لينييك شنو عندنا؟ بالنسبة للشارج لينييك عندنا بحال شكل واحد الكوب مشارجي بلوندا. بيان، غناخدو واحد البوان ام هنا، غندرسوها في البوان ام. دونك غناخدو واحد البوان بي هنا، عندها واحد، كناخدو واحد شويه من هاد الكوب، غنسميوه هو دي ديال ال. مزيان، بحيث دي دو كي لا شارج، لا فارياسيون د لا شارج كتساوي لنا دي دو كي هي لامدا فوا دي دو ال. دونك هنا يمكننا ناخدو ندرسو لا دي دو اف لا فورس. دونك غتولي لنا دي ديال اف au point M égale 1 sur 4P epsilon 0 fois Q0 هنايا هي Q0 fois d دو Q sur R au carré، أولا سميها PM au carré fois le vecteur unitaire سميه U. مزيان، عندنا دي دو كي شنو كتساوي لنا؟ هي قلنا لامدا فوا دي دو ال. دونك دي ديال اف او بوان ام شنو غتكون كتساوي لنا؟ هي 1 سور 4 بي ايبسيلون 0 فوا كي 0 فوا لامدا دي دو ال سور بي ام او كاري سكال فوا لو فيكتور اونيتير. هادي بالنسبة لا شارج لينيك. بالنسبة للشارج سيرفاسيك كيكون مشارجي سيرفاسيك مشارجي بسيغما. عندنا واحد السيرفاس مشارجيه بسيغما، يعني غناخدو منها واحد الاليمون صغير نسميوه هو دي ديال اس، ندرسوها في البوان ام. بيان سور عندها كي زيرو حتى هي كذلك. بالنسبه هنايا سيغما دي اس، دونك لا فارياسيون ديال لا شارج شنو كتكون كتساوي؟ هي دي كي كتساوي لنا سيغما دي ديال اس. مزيان، دونك لا فورس دي دو اف au point M شنو غتكون كتساوي لنا؟ هي 1 sur 4 pi epsilon 0 fois Q0 fois d دو Q sur R au carré، أولا كذلك تسميوها بي هنا باش نبقاو نخدمو دائما بي ام سكالير فوا لو فيكتور اونيتير. قلنا دي دو كي هي سيغما دي اس، دونك غنعوضوها تما نيشان. دي دو اف كتساوي لنا 1 sur 4 pi epsilon 0 fois Q0 fois sigma d ديال اس sur PM au carré fois I. هاد السيرفاس تقدر تكون سيلندر، تقدر تكون شي كوب على حساب شنو غادي يعطيك هو. هادي بالنسبة لشارج سيرفاسيك. شوفو لا شارج فوليميك. بالنسبة للشارج فوليميك كيكون مشارجي، عندنا واحد الفوليم مشارجي بغو، يعني عندنا
واحد الفوليم مشارجي، ناخدو واحد شوية واحد الفوليم صغير من هاد الفوليم هذا مشارجي في بغو. هنايا هذا نسميوه هو الدي ديال في، واحد الكيب صغير. يعني نطرسو هنايا كذلك في البوان نسميوها بوان ام، هذه هي الدي دو اف، هنا كيو زيرو، وهنا الدي ديال في. دونك نفس الخدمة، يعني الدي ديال كي شنو كتساوي لنا؟ كذلك هنا كتساوي لنا غو دي دو في. دونك دي دو اف شنو غتكون كتساوي؟ هي 1 sur 4 بي إبسيلون زيرو فوا كي زيرو دي دو كي sur R sur PM au carré فوا لو فيكتور unitaire. هنا كناخدو بوان بي. دونك دي دو اف شنو غتكون غتساوي لنا؟ هي 1 sur 4 بي إبسيلون زيرو فوا كي زيرو دي دو كي هي غو دي دو في sur PM au carré فوا لو فيكتور unitaire U. صافي، هذا هو لا فورس الكتروستاتيك، يعني في بالنسبة للكونتيني وبالنسبة للبونكتويل. قلنا دي دو اف كتساوي لنا كيو زيرو سور 4 بي إبسيلون زيرو فوا لاندا دي دي ال سور بي ام او كاري في لا شارج لينييك، و دي ديال اف كتساوي لنا كيو زيرو سور 4 بي إبسيلون زيرو سيغما دي دي اس سور بي ام او كاري في الشارج سيرفاسيك، و دي دي اف كتساوي لنا كيو زيرو سور 4 بي إبسيلون زيرو دي دو في سور بي ام او كاري في لا شارج فوليميك. دابا حنا حسبنا لا فارياسيون دي دو اف، دابا نحسبو اف، يعني لا فورس اف او بوان ام شنو تساوي لنا؟ هي كيو زيرو هادي سور 4 بي إبسيلون زيرو، هادي كونستونط. دونك في لانتيغرال ديال لينييك ديال واحد لونغور عندنا هو لاندا دي دي ال سور بي ام او كاري سكاري غي. بقينا نحسبو غير لانتيغرال. بالنسبة هادي بالنسبة لينييك، بالنسبة للسيرفاسيك لا فورس اف او بوان ام شنو غتكون كتساوي لنا؟ هي كيو زيرو سور 4 بي إبسيلون زيرو فوا لانتيغرال دو فوا بالنسبة للسيرفاس سيغما دي دو اس سور بي ام او كاري سكالير لو فيكتور. بالنسبة للفوليوميك عندنا لا فورس اف او بوان ام كتساوي لنا كيو زيرو سور 4 بي إبسيلون زيرو لانتيغرال 3 فوا فوليوم غو دي دو في سور بي ام او كاري و لو فيكتور unitaire. هادشي اللي كاين في لا فورس الكتروستاتيك